السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري من خلال دكالة سيدي بنور، جدع رباعي 4 سنين ونص، الوريقات ديالو pedigree، جدع. هو الخوت، والله يسهل على الجميع. جدع حار وزين، واللي بغى يتواصل على الرقم. بالنسبة للسومة ما قاليش، الوريقات راه عنده الخوت. تحياتي لناس دكالة وناس سيدي بنور. المهم الخوت، واحد السؤال طلبوا مني بعض الاخوان، واحد الاخ طلب مني وواحد التساؤل كان بيناتهم، خصوص الناس كتشري واحد العود ولا هادي كيكون مولف بالهداده، كيكون مولف كيهد على العودات، ملي كياخذوا شي واحد كيديه عنده غا كيخرجو كيجيب ليه الله راه غادي يمشي يهد على شي عوده ولا شو كيحرر ليه، او لا الا شاف شي عوده كيمشي عندها. واش هذاك الشيء عادي او لا كاين شي حاجة الخوت؟ المهم غير ملي يكون راكب عليه كاع يقدر يطيحو ويمشي عند العودة. واش داكشي عنده شي حل او لا هكاك داير صافي هذاك ما يتقادش؟ هذا هو السؤال الخوت، ودوزو بخير.